أكيد سمعتوا أغنية النجم الخلوق علي نجم، ويا النجمة الجميلة، نجمتنا اللي نحبها دائما واللي دائما نشوفها بلقاءات واللي دائما نشوفها بشغلاتها العفوية اللي تحكيها واللي تتكلمها واللي يعني تكون من كل قلبها، الفنانة أديبة. فنانة أديبة دائما نشوفها بكل هذه الفترة، أما بلقاءات أو بتصريحات أو ناس يصورون وياها، واشتهرت على هالأساس، اشتهرت كنجمة social media من خلال الأحاديث، من خلال اللقاءات، ومن خلال الإفيهات اللي تحكيها، اللي الناس للأسف استخدموها نوع من الفكاهة أو نوع من الكوميديا. أديبة مغنية مطربة، صوت حلو، تاريخ كبير. علي نجم اللي سواه ما قدر يسويه أي أحد، وأنا كلش أهني عليه وأنا كلش أشكر عليه أنه قدم الفنانة أديبة كنجمة غنائية. نجمة غنائية يعني فكر أنه يجيبها بس بطريقته الحلوة، طريقته المهذبة مع الفنانين، مهذبة مع نفسه. جاب ست أديبة، الفنانة أديبة، طلع أغنية وياها، والأغنية علت واخذت ترند. ليش؟ لأنه بنفس مجالها، مجال الغناء، هي مطربة وغنت الأغنية بطبقة صوتها اللي تناسبها بهذا الوضع وبهذا الفترة وبهذا العمر، وأجادت بيها، وهو كان رائع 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 رائع. أني علي نجم أعرفه على المستوى الشخصي بشكل بسيط، إنسان مهذب، إنسان خلوق، فنان إلى بصمته الخاصة، إلى لونه اللي معروف به. بس بهاي الأغنية لما طلع ويا الفنانة أديبة وسووا ديو كلش حلو على أغنية كلش أصلا حلوة هي مغنيتها قبل، هذا الشيء كلش لازم نحيي عليه ونشكر عليه، إنه أنت أظهرت فنانة أديبة بالشكل الصح كمطربة كفنانة، مو طلعها مثل البقية بلقاءات وتصريحات والتصريحات هذه بها نوع من الكوميديا أو مقصود هذه الكوميديا. أنا كل اللقاءات شايفها لست أديبة كلها ما حابها، لأنه كانوا يتخذون من اللقاء مو يحجون عن سيرتها الفنية وعن أعمالها و لا، ياخذون فد شغلات كلش ما حلوة انه تتسوى بيها. المهم كوجهة نظر الناس، انا وجهة نظري حاب من خلال هذا الفيديو انا اشكر علي نجم. علي نجم الاغنية كلش حلوة، الاختيار مع ست اديبة كديو كاغنية كلش حلوة خفيفة، يعني تخلص بسرعة، تنسمع بسرعة، تنحب بسرعة. ورد اوقف بحي الولف واصرخ وحشت كل هلا واصيح وين اهل الرحم ياهو اللي يحل المشكلة. اسمعوا الأغنية كلش حلوة. خلونا دائما نحترم الآخرين، نحترم حيثياتهم، نحترم مهما الشيء اللي هم يكونون فيه بحياتهم، بعملهم، بمواهبهم، بالأشياء اللي يحبوها، بالأشياء حتى اللي ما يحبوها. خلينا نحترم الناس حتى الناس تحترمنا.